شايفين الفيديو ده؟ الأم هنا بتعصب للطفل وده غلط جدا. السائل الأبيض اللي بيطلع ده أو الإفرازات البيضاء اللي بتطلع دي نتيجة لهرمونات الأم. لو احنا فضلنا نعمل كده ممكن نعمل التهاب للطفل، هتلاقي احمرار وسخونة، ساعتها لازم تستشير الطبيب. إنما لو مفيش أي حاجة تورم بسيط في الصدر عند الطفل، سيبيه وما تقربيش منه وهو هيروح لوحده. معظم الناس لما شافوا الفيديو ده كان ده ردهم. تعالي أنا أقولك العلاقة ما بين تعصير ثدي الطفل وريحة العرق. لو أول مرة تشوفيني، أنا دكتورة مروة البرولوسي، أخصائي أطفال وحديث الولادة. والنهاردة هكلمك عن تعصير ثدي الطفل وعلاقته بالعرق. أول حاجة، هو مفيش أي علاقة ما بين الاتنين. انتفاخ الثدي عند الطفل بيبقى نتيجة لهرمونات الأم. الهرمونات دي بتتنقل أثناء الولادة، بتبقى زيادة في جسم الطفل ومع الوقت بتقل. تعصير ثدي الطفل ده ممكن يأثر على الطفل إن هو يسبب له التهاب، يدخل بكتيريا الموجودة على سطح الجلد اللي الداخل فيعمل له عدوى، وبعد كده يكون صديد وتبقى مشاكل أكبر. اللبن ده هيروح لوحده، فالمفروض ان احنا ما نقربش للطفل. لو لقيت سخونية او ان ثدي الطفل بيزيد حجمه، ساعتها تستشيري الطبيب، هيكتب لك على مضادات حيوية وهيقولك تعملي ايه. اما بالنسبة لريحة العرق عند البالغين بيبقى ليها اسباب تانية خالص. اولا، الغدة العرقية بتنشط عند وقت البلوغ، وبيبقى ريحة العرق دي نتيجة البكتيريا اللي بتبقى على سطح الجلد مع الملابس وطبيعة أكل الطفل لما يبلغ. لو هو بياكل بصل كتير، توم كتير، أو توابل مختلفة، ممكن تأثر على ريحة العرق عنده. النظافة، لو النظافة ما كانتش باستمرار، ريحة العرق برضه هتبقى سيئة. في حاجات تانية، التوتر بيزود ريحة العرق. دي كلها حاجات ممكن تزود ريحة العرق، ملهاش أي علاقة بموضوع ان انت كنتي بتعصري ثدي الطفل من هو صغير أو لا. فياريت الناس تبطل العادة السيئة دي، لأن دي ممكن لا قدر الله تسبب مشاكل كبيرة جدا للطفل بعد كده. لو انتي اول مرة تشوفيني، فاعملي لايك وشير وتابعي المحتوى بتاعي. انا دكتورة مروة البرولوسي، اخصائي الاطفال وحديث الولادة. واكتبي لنا في الكومنت، هل انتي مع تعصير ثدي الطفل ولا لا.